طبعا بالبداية احب اشكركم، والله هاي المفاجاة يعني يمكن احلى مفاجاة بحياتي، ويعني ما ادري شو اقول لكم اهل النجف، بس والله العظيم انا دائما اقولها ان المنطقة اللي ارتاح بيها دائما واحسها بيتي الثاني هي النجف. على راسي دائما وابدا لازم الكل من اهل النجف يفتخرون ان هم من اهل النجف، لانه هاي انا اعتبرها من افضل مدن العراق، لانه بها الامام علي عليه السلام. فاخر شيء احب اقوله انه كل واحد بهذا الحضور انه اعتبره واحد من عائلتي والكل على راسي. وهسه راح بعد شوية، بعد ثواني، نسوي لكم مشهد كوميدي انا وغيوثي، بس احب اقول ملاحظة واحدة، انه غيوثي اول مرة يصعد على المسرح واول مرة راح يعرض له بالنجف. اي فنتمنى من عندكم بس الهدوء على مود شوية، انه غيوثي ابد ما يخاف هو، فبس نريد الهدوء. واحب اشكر حبيبي حمود على المفاجاة الحلوة، وما ادري ايش اقول لكم، بس هذا هنيالكم بي والله حبيبي. ممنون ممنون. خويا اللجنة التنظيمية نحتاج كرسيين، اكو كرسيين؟ كلها تبرعت بالكراسي. عباس المظفر شلونك؟ زين حسين تعال اخويا، حسين البغدادي. صوت اي هسه زين، سمعون؟ قولوا والله. تعال شو احكي؟ قول hello. Hello. يلا تعال. ايه بس الهدوء، فدوى اروح لكم. يلا. ها؟ بما ان اليوم النتائج، خلينا نشوف هذا ابن غيوثي ايش صار عن النتيجة مالته. ها جيت؟ تعالوا لك، تعال تعال. جبت النتيجة؟ لا. غيث. خاف راسك. ليش راسب؟ ليش راسب ولك؟ ليش راسب؟ عمو صعبة. شنو صعبة يعني؟ الأساتذة معقولة يرسبوك؟ ايه. ليش رسبوك؟ هم يكرهوني. الأساتذة يكرهوك؟ اشنو؟ ولك ماخذ 4 بالرياضيات، ادري درجة لو كروه هاي. عمو صعبة الرياضيات. الرياضيات صعبة ولك 1 زائد 1 ما تعرفها؟ علمني. أنا أعلمك، يعني هسه أنت عندك برتقالة وأنا عندي برتقالة، شلت البرتقالة ما تعطيتك إياها، ايش قد يصيرن؟ أنت تعطي برتقالة، البرتقالة تاكلها هي وقشرها. لك ما باكلها هي وقشرها شنو؟ انت هذا يجلطني اذا والله درس رياضيات، عوف الرياضيات وراسب بيها. هاي شنو؟ ماخذ 5 بالعلوم، ولك شو تاخذ 5 بالعلوم؟ عمو المعلمة تكرهني. المعلمة هم تكرهك؟ ايش منطيتك؟ منطيتك اسئلة سهلة ولك. هاي شنو هذا السؤال؟ كاتبت لك أين يعيش السمك؟ شو مجاوبها؟ بالمجمدة. وين؟ بالمجمدة. ولك شلون يعيش السمك بالمجمدة؟ شلون؟ أنا شو علي كل يوم أشوف ماما تطلع السمك من المجمدة. ولك يا غبي، هذا السمك اللي طلع أمك من المجمدة هذا ميت، هذا احنا نجيبه من السوق، السمك يعيش بالبحيرات وبالأنهار، مو؟ خلينا نشوف السؤال الثاني بالعلوم. هاي سألتك سؤال بسيط بسيط، كاتبت لك عدد انواع السمك، شو مجاوبها؟ سمك قلي، سمك شوي، سمك مطبق. كون اقليك ان شاء الله. ولك شنو سمك قلي وسمك شوي؟ لك حبيبي انواع السمك الزوري والقطان والخشني، ما سامحهم؟ شلون راح من بالي؟ هي بس هاي راحت من بالك وانت شك ببالك. انت هذا مو عقل عندك، شبس ليس فارغ، كل شيء ماكو. شنو هاي حبيبي؟ تعال لا هاي شنو؟ ماخذ صفر بالانجليزي. ولك ليش ما حتى السؤال سهل، كاتبت لك apple و banana و orange وبصفهن monkey يعني قرد، وكاتبت لك استخرج الغريب، ايش كاتب لها؟ ما غريب الا الشيطان. ايش كاتب لها؟ ما غريب الا الشيطان. والله ماكو غيرك شيطان، ولك انت تريد تشلطني، هسه وين اودي وجهي بين العالم؟ اخ قلبي قلبي قلبي. عمو عمو شوف، هاي كلها من ورا الاساتذه مات عني.